تعالى الذي جمعنا على قوة العروبة والإسلام، ولا نملك في هذا اللقاء إلا أن نرحب بإخواننا الذين شرفوا إلينا هنا إلى غزة، إلى فلسطين الغرباء، وهي طبعا بلدهم كما هي بلدنا، ولا ندري جعله الله تعالى عرى من عرى قوة هذه الأمة التي تعبر عن القوة. يا يحيى خذ الكتاب بقوة. وحقيقة أن الجزائر وفلسطين صنوان في التضحية بالابتلاء وشموخا لأنها أرض المليون شهيد. فالجزائر خرجت الثوار، خرجت العلماء، خرجت العظماء، خرجت الشهداء، خرجت من يتمسكون بقيم العروبة والإسلام التي تعلمها الفلسطينيون بداية من التاريخ المجيد للشعب الجزائري الشقيق. ونرحب بكم أيها الإخوة الأعزاء جميعا، كل طبعا باسمه ولقبه، مكانه ومكانته وموقعه، رئيسا وأعضاء في هذا الوفد الكريم المحب لفلسطين. ونحاول عبر كلمات معدودة أن نطمئنكم أن الأنشطة اللاصقية في وزارة التربية والتعليم هي موضع اهتمام كبير من الوزارة، وهي تسعى في ذلك لتوفير كل الأسباب والسبل والإمكانات الممكنة حتى نستطيع أن نبني شخصية سوية وناضجة وفاعلة ومنتمية للمجتمع وللإنسانية وأهداف الأمة إن شاء الله تعالى. فمثلا على صعيد التربية الرياضية طلبنا من الجهات الممولة لبناء المدارس أن تتضمن مدرسة البنات الثانوية صالة رياضية كاملة لنتيح لبناتنا ممارسة العمل أو النشاط الرياضي، بما يعود عليهن من تفتيح أفق وأذهان ومدارك وتنمية لشخصيات بناتنا في هذه البلاد. لنصنع من كل شاب في فلسطين أمة، إن إبراهيم كان أمة قانتا لله. مشروع الفتوة أيها الإخوان بالتعاون مع وزارة الداخلية والأمن الوطني الذين يقومون بالإقامة في المدارس طوال اليوم المدرسي، وذلك من أجل تعزيز روح الانضباط لدى أبنائنا. الشباب الفلسطيني في هذه المرحلة، مرحلة المراهقة، هو شباب بشكل عام ملتزم الحمد لله تعالى، لكن طبعا عارفين عن خصائص المراهقة هذه المرحلة بحاجة إلى إرشاد وإلى رعاية. هذا المشروع نهدف كنشاط لا صفي، نهدف أيضا تعميق الروح الوطنية، حب الوطن، أبناء الوطن، المجتمع المتماسك المتحد المتحاب. كذلك من خلال هذا المشروع نبث في عقول أبنائنا الانتماء الحقيقي للأمة العربية والأمة الإسلامية التي هي تمثل جذوره وهويته الحقيقية، بعيدا عن صرخات الانبهار بالعالم الغربي أو الاستعماري الذي يستهدف وجود هذه الأمة الثقافي والأخلاقي والديني وإلى غير ذلك من مكونات الحياة. كذلك أيضا نسعى إن شاء الله تعالى لأن نعمر صلة المدرسة بالمجتمع المحلي، وهذا يحتاج منا أن نتخلص من دوام الفترتين، لأن عندنا مدارسنا في مدارس فيها فترتين حوالي يمكن 60%، ولكن أهل الخير من العرب على وجه التحديد يساعدوننا في حل هذه المشكلة إن شاء الله تعالى. إذا تمكنا من التخلص منها سنلغي فكرة المدرسة المغلقة. المدرسة المفتوحة
على المجتمع 24 ساعة. سنفتح في كل حي من قطاع غزة الذي طبعا نتملك زمام أمره إن شاء الله تعالى نادي رياضي ونادي فني ونادي تكنولوجي، وسنستدعي المرشدين الاجتماعيين والتربويين والنفسيين من أجل دعم الأزواج الشابة، من أجل دعم الترابط الأسري، من أجل دعم الترابط المجتمعي وكل ما يقوي الفرد والمجتمع في هذه البيئة الفلسطينية المقاومة إن شاء الله تعالى. ويأتي أيضا موضوع الكشافة. هناك عناية يعني كما تحدث أخي أبو همام، عناية وافرة في الوزارة وتسعى إلى توفير ما نحتاجه في هذا المضمار من أجل أن نقدم نموذج متميز من يعني الشباب القوي المنظم الذي يستطيع أن يدير الأزمات وأن يدير نفسه يعني في الوقت ذاته. على أي حال قلوبنا مفتوحة لإخواننا والمكان هو مكانهم والوزارة بين أيديهم، ونحن جاهزون لأن نطلع إخواننا الأحبة يعني على كل ما لدينا من تجربة بسيطة ومتواضعة هي انتشلت من أنقاض هذا المحتل البغيض المجرم الذي استهدف الهوية والإنسان والبيت ولقمة العيش وحليب الأطفال وحياة الشيء. نشترك مع إخواننا الجزائريين أننا ما دمنا نقاتل وما دمنا على الحق فنحن موجودون إن شاء الله تعالى، وستتعمق الجذور وإن شاء الله ستثمر يعني الشجرة الوارفة العظيمة التي سيعم ثمارها في كل أنحاء عالمنا الإسلامي والعربي إن شاء الله.